أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا
الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد
يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله
الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله